الحمد لله انا باقي هنا، باقي ما طيحونيش، وحنا معاكم وانتم معانا. مشيد انتم كتعزوني، الله يعزكم. ولكن انا هذا الكلام ولكن الخوت اللي بغيتكم تفهموا ان احنا هاد الطريق خديناها بنية الله. احنا بشر بحال الناس كاملين، فينا العيوب اللي كاينه في الناس كاملين، نقدروا نوقعوا في الاخطاء والذنوب اللي كيوقعوا فيها الناس كاملين، ولكن دايرين اللجام لريوسنا باش تبقاو نتوما هما الاصل. ولا اقتضى الامر، انتم اليوم عرفتوني وكتعزوني، الله يجزيكم بخير. احنا خليكم اسمعوا، احنا هذه 40 سنة وحنا معكم، ولا قدر الله باش نضحيو بأغلامنا مليك بما في ذلك أرواحنا فداء لكم ولمصالحكم، فإننا سنفعل ذلك راضين باعتبارها في سبيل الله. ملي كنقول لكم الاخوان هذا الشيء اللي كنقول لكم، اسمحوا لي ما تاثروش عليا، راني انسان عاطفي.